لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. أصدقائي المشاهدين أحباء كرة القدم العالمية عشاق الكرة الإيطالية، ها هو يتدلل يدلع يتقدم يتبختر هنا في استاد غير استاده السابق بعد سنوات قضاها سيمان هناك مع الأبيض الريال مدريد. الدوري الإيطالي يستعيد نجوميته، يستعيد بريقه في موسم الإقلاع بعد غياب عن المونديال لأول مرة من 60 سنة. الطليان تمشي كرة والانطلاقة خطيرة كيليني والهدف الأول اليوفي 1-0 ليوفي. 3 دقائق سامي خضيرة يبدأ الكرنفال، يبدأ الفيستيفال دي لا يوفي هنا في الدوري الإيطالي. أقل من 3 دقائق كفيلة، 3 دقائق تثبت 4 ممكن يجيب 5. تمشي كرة والانطلاقة خطيرة جدا، الثاني فرصة كبيرة فريق سجل فيه في أوروبا خطيرة، والهدف الثاني يضيع تسلل. فرصة كبيرة ايش قربك للوادي يا كييفو فيرونا رابع مرة في تاريخه يبدأ ضد. ترجع كرة ممتازة توهيلة خطيرة دوغلاس والهدف الثاني يضيع بطريقة غريبة. فرصة كبيرة ضاعت من السيد العجوز عن طريق الراية البرتغالي جواو كانسيلو قريب عن طريق سامي خضيرة. كرة تمشي مرة أخرى خطيرة يلعب الكرة والتسديدة مراوغة وتنطلق الهجمة. ينطلق الفريق الأصفر والأزرق محط تسديد حلوة والكرة قريبة لهذا الشباك ممتازة ويحاور الوصول لمرمى الحارس تشيزني. كرة ترجع بالراس عن طريق تشيكس رومانيستا، كرة حلوة طويلة رونالدو كريستيانو يضغط كرة عن طريق رونالدو برافو كوادرادو يمشي يلعب كوادرادو رونالدو جول. مش ممكن أول كرة قالوا الريت يا عشاق اليوفي في كل مكان. جاكم اللي ما يرحمش جاك في البرنابيو بمدريد يمشي ممتاز كريستيانو رونالدو امتياز. هذا اللي يعمل تعادل من الفرق الصغر. كيف سيكون أداؤه؟ يرجع بالكرة والانطلاق وفرصة الثاني وفرصة هسه ديبالا كوادرادو حط الثاني لا نفس اللقطة بتاع كريستيانو مع رفقائه. الهداف بالفترة كريستيانو غضب أول غضبة طويلة وتمشي لكانسيلا والكرة ضربة مرمى لتشيزني اكس ارسنال. الأماني ممكن يا كييفو ولكن اضرب والكرة بعيدة. رونالدو كريستيانو رونالدو دوغلاس كوستا ورونالدو والكرة ركنية لليوفي. 577 انتصار والأهداف لليوفي ممتازة لعشاق الكييفو. ماتشهم رقم 600 في السيريا أقل من العاب أيضا. ترجع كرة كريستيانو رونالدو نحسوه في فورمة ممتازة كيما جات كريستيانو مولع من البدايات. اعتقد ان البدايه واعده جدا في استاد الدوري الايطالي هذا العام. كره ترجع عن طريق الدفاع، كره خطيره رونالدو حاول يسجل بطريقته في الريال وتسديده ولا اروع. اي من رادو يمشي الكافيتيريوس دي كولومبيا حاط الكرة توزيع ممتازة والدفاع امتياز. ساندرو حاط الكرة حلوة برشا والدفاع ركنية والكرة تمشي ممتازة لليوفي. الضغط المتواصل ساندرو كريستيانو للاحتفاء بالبدايات او تسديدة ممتازة والكرة بعيدة. التسديدة كانت ممتازة. هذا فرصة الهدف الثاني وكريستيانو والدفاع يضرب كييفو يلعب الكرة في موسم استعادة نادي بارما خطيرة جول. هدف التعادل. هذا هو كييفو العنيد يا السادة. التعادل من ستابينسكي. قلت لكم فريق عنيد، فريق مقاتل، فريق لا يستسلم. بإمكانه في أي لحظة يسجل ويعوض ويعود يتعادل ويعادل الأرقام. ما أروع كرة الراس يا برشا فلسفة. وكييفو يلعب على المرتدات خطيرة، العرضية الصعبة والدفاع ممتاز. كييفو فيرونا ممكن 2-1 هيا كرة صعبة ستابينسكي باولو يمشي ديبالا يلعب رونالدو ديبالا جول على الطريق الروتين يكون متوسط وبطيء ويطلع بعد شهر تقريبا وسط سبتمبر. تبدأ بعد المباراة الثالثة الرابعة
لاعب كبير ملاعب كبير ملاعب كبير ورونالدو وفرصه من كريستيانو رون العاده يمشي الفنان البرازيلي وصل كره خطيره والراسيه كانت قريبه فرصه اخيره في الشوط الاول والندى هذه تنجح من كيفو خطيره من كيفو خطيره من كيفو فرصه والدفاع بضغط كبدايه المباراه والشوط الاول كره في وسط الدفاع ترجع الكره مقاتل البوسيشن اليوفي والانطلاقه وتسديده الحارس كره ممتازه من كريستيانو رونالدو ساندرو ممتاز ساندرو يرجع ساندرو الظهير اليساري العصري وساكورا قدام كريستيانو يحب يسجل الهدف الثاني وبامكان فريق كييف المباغته والمفاجاه في احدى الكرات مثل هذه برارت ترجع الكره عن طريق سامي بطل العالم 2014 خضيره يمشي خضيره فما خطا ممكن يستوجب ورقه صفراء ام لا اللقب في كل الدرجات الدرجه الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه الا اللقب اليوفي في التوب في فورمه ولكن كيفو ممتاز وفرصه للثاني والدفاع عن طريق خبراتي بونوتشي يعيد التمركز كقلب الاسد في وسط دفاع الوسط ترجع كره ممتازه محاوله التوسيع لم يشترك البرتغالي في الرحله الامريكيه ممكن يدخل منطقه الجزاء خطيره الهربه الداخله في عقد ضربه جزاء بينالتي لفريق كييفو فيرونا ضربه جزاء رقم 17 على كونسيلو رقم 17 يبدع في الكرة جاكيريني من نابولي يمشي جاكيريني جول راتب الكييفو مفاجأة كبيرة يا سادة وجاكيريني اللي لعب عنده 5 سنين في اليوفي يرفض ان يحتفل بالهدف امام انصاره ولاعبين وزملائه السابقين 2-1 كييفو والاروع 2-1 للفريق الحدث 2-1 لفيرونا المفاجأة 2-1 لفيرونا اللي يلعب برشا كيف عادل يلعب الكرة كانسيلو حاط الكرة برناردسكي والحارس سورنتينو يواصل التألق المغسول اللياقي للنجوم والكرة تمشي ديبالا فما خطأ فما خطأ لمصلحة اليوفي ورقة صفراء تقريب اولى الكروت في المباراة على الراية كييفو يعدل ثم يجيب الثاني ترجع بالراس والتعادل كريستيانو رونالدو بالراسية ياكل عيش مع دفاع كييفو اكثر من مرة ينسى اليورو من الرقابة جاكيريني هز كرة تغطية ممتازة برناردسكي في خطأ برناردسكي واليوفي قدام النجوم لليوفي كرة ممتازة توسيعة ممتازة والتعادل يضيع بحكم دفاع ولا اروع ملا كرة الروح للكرة الإيطالية والعرضية والراسية واوت ضربة مرمى من السوبر ماريو رونالدو في منطقة الجزاء والحارس يبدع ما اروع سورنتينو وما احلى كريستيانو ما اروع ريكاوغا الان شوت يضرب كرة يشوت رقم 8 خطيرة ولكن يمشي بينوكيو هز كرة عن طريق باولو ديبالا تراجع طبعا طاح بدنيا في الشوط الثاني باولو ديبالا خطأ على الارجنتيني بطل ايطاليا عنده كرة خطيرة والتعادل يضيع كريستيانو رونالدو يقدر كرة التعادل مرة أخرى ملح لاعب دوغلاس خرج يمشي ساندرو وكرة من كريستيانو والدفاع وبالكرة الكرة عن طريق كريستيانو والكرة والتعادل يضيع ملا يوفي مانزوكيتش ملا كريستيانو كانوا يلعبوا معهم سنين كان رونالدو في توب جاهزيته البدنيه تمشي كره عرضيه ترجع الكره من فرق يمشي كانسيلو يمشي باولو ديبالا هذه جول ضعيفه يا باولو ترجع الكره بالراس والتعادل ليه هدف التعادل لليوفي ما احلى عودتك يا بونوتشي ليوناردو بونوتشي يترك سانسيرو يعود لتورينو لاحلى الدوري الايطالي وعودته يمشي كريستيانو يعاقش يقول فاول باش يشوتها الدون الفاول والدون الان يشوتها يضرب كريستيانو جول الحارس سورنتينو اللي انت يقول له ماتش كبير يمشي بكره كريستيانو والدفاع كره برناردسكي يمشي برناردسكي حتى وين يا برناردسكي في عمر 20 هذه حطها له حط له عرضيه كروس اسيس جاكريني تعب مشى كانسيلو تعدى برافو شكون هذا
هذا شكون 9 كرات قسهم. ترجع كرة خطيرة، الثالث كان في اتجاه معاكس، كان ممكن كاتشا يلعب كاتشا توري واحدة جرب حظك شوط والكرة بعيدة خطيرة العرضية كريستيانو فرصة والهدف الثالث تجاوزت الخط. المعتز الماركيز اللي خرج من اليوفي بعد 25 سنة اللي قال انه اليوفي هي قبل حياته الشخصية. الهدف الثالث من الهربة والدخلة والكرة الثانية عن طريق ساندرو والهدف الثالث الرائع برناردسكي بحقها بعدل. صلوا على رسول الله على النبي.